السكر غالي، الزيت غالي، الدقيق غالي، القطنيات غاليين، المواد الغذائية بصفة عامة غاليين، الخضرة غالية، الدجاج تيغني، الحوت كاع ما بقى، اللحم ما بقينا كاع تنشوفوه. كيدير الراجل تيصحاح مع هاد قوة الغلاوات والزلط والفقر، وما كاين ما يدار، وما كاين حتى 4 ريال في جيبو. كيدير هاد الراجل تيصحاح وتيكون صحيح ويطيح كاو. قال لك يصلح المنظومة الصحية، يصلح المستشفيات. انت جهداش بتصلح هاد المنظومة الصحية مع هاد الغلا؟ وجهداش بيصلحوا هاد المستشفيات مع هاد الغلا؟ انت راه كله بنادم مريض. دخلنا عليكم بالله، الانسان ملي تينوض للسوق دابا وكتلقى 5 دراهم صحيحه ما عنده في جيبو، ماشي راه الموت الكحله هذيك. كيدير طير ربي الصحة، كيدير الانسان اللي تيبات يخمم ويصبح يخمم، كيدير تا ما يمرض، كيدير تا ما يركبو ال tension، كيدير تا ما يكون فيه بوزلوم، كيدير تا ما يكون فيه السكر، كيدير تا ما يكون فيه القلب، كيدير تا ما يكون فيه الزبانيات، كيدير تا ما يكون فيه الضيابن. نسعوا الله السلامة مع هاد قوة الغلاوات. قال لك اصلاح منظومات الصحة. شتو ما حد هاد الغلا كاين باقي زايدة فيه، لانه اخوتي هادشي كيخصو يتقطع من الجدر. يعني اخوتي مع هاد قوة الغلاوات الا ما نقص شوية هاد الغلا على بنادم، الله يدير شي تاويل ديال الخير اخوتي، لانه اخوتي هادشي بزاف. الله يدير تاويل ديال الخير، والله يرحمنا من عنده، والله يحل هاد العقدة، والله ينزل حالنا في قلوبنا، والله يهدينا بعضنا بعض، والله يدينا في الضوء اخوتي. وما هادشي بزاف اخوتي على اصلاح المنظومة الصحية. الله يدير شي تاويل الخير، والله يرحمنا من عنده، والله يختم علينا وعليكم بالصحة والسلامة. وما خوتي علينا بقات غير هكا مع هاد قوة الغلاوات، راه كلشي بنادم غادي يمرض، لانه اللي تيبات يخمم ويصبح يخمم راه ما عمرو غادي يربي الصحة، ديما كتلقاه مريض. الله يدير شي تاويل ديال الخير، والسلام عليكم.